عايز اسهر للصبح. يا سيف انت مجنون ولا ايه؟ لا لا ايه امال اللي انت بتقوله ده؟ طب معاك فلوس؟ يلا ننام وبكره الصبح ان شاء الله نصحى نهرب كلنا. عايز مكان عائلي عشان ليال. انت عامله حفله ان شاء الله ما حد اتعزم ولا حد طفح. عايز اروح مكان قريب من بيتي لو سمحت. انا كنت عايز بس اعرف اروح الهرم ازاي. انت ايه اللي جابك هنا؟ انا عايز سهره بتنوره وشيشه تفاح. شربته كتير اتمتعت. فين شربته؟ 30 سنه كنت مسجون في رواندا. عايز مكان اتبسط فيه وعلى قد الجيب. يا حراميه عايزين تاخد مبالغ. طيب 500 جنيه. عايزه سهره على النيل مع عشوه حلوه. وانت عينك دي فيها حاجه؟ اصل انا عندي نفس المرض، مرض الكلابي. ايوه بص انت هتجيب سلسله الكلب عينك تلعب. بص عايزه مكان في البدري عشان عندي شغل الصبح. الليل والنهار نايم. قوم هتتاخر على الشغل. قوم ست ابدا ما تطلعش كده. عايز اروح حفله مع الشله الحلوه. بص يا عم دول اخواتي وبلدياتي علي وحسين. نايس جميل. يلا اسهر الصبح. استنى وين غشاش. واحد عايز اروح حفله مع الشله الحلوه. يا ابراهيم زي ما انت تاني مرتين. يلا عايز مكان في البدري عشان عندي شغل الصبح. انا عايز سهره بتنوره وشيشه تفاح. عايزه مكان عائلي عشان الاولاد. عايزه برضه العيال مصمم عشان العيال. حاضر. عايزه سهره على النيل مع عشوه حلوه. خدت بالك من دي؟